حكيت مع السيد المدير العام للغابات، خرج في التقاعد تويكا، والسيد الينوبو جواباتي في بيرو الوزير، معناها معدل اكثر من جواب في الاسبوع ومعدل اكثر من article في الجرايد. يا اخي. وليت ندد، وليت نفضح، معناها خاطر معناها une honte، une honte، معناها ناس الصيادة بتاع تونس واللي هما معناها يربوا فينا، يعلموا فينا في القيم. الناس التونسي يحترم الصيد الى درجه ولا يغير غير من الناس اللي جيت تصطاد في حاجات ممنوعه. التونسي يحترم ويطبق. توا ولا تخلق un autre braconnage، un braconnage incroyable. اعطيتكم quelques photos، مش عارف كنت تنجموا تعدوهم. معناها ناس ولت تعمل في كل الطرق للاباده. قرروا، قال لك ما عادش نخلوا حتى حاجة حيه، لا حباره ولا غزاله في الصحراء، ما دام القطريين والسعوديين يجوا. القطريين كانوا عندهم fief صغير فوق شط الشريد، شط الغرسه هذاك، والاخر الكل كان للسعوديين. توا السعوديين صارت هدنة في حرب الخليج، من التحول البايد القديم التو هدنة في حرب الخليج، ما صارش صيد، sinon تو ولا اكثر واكثر. ليبيين يدخلوا تونس يصطادوا، تونسيين يدخلوا الجزائر ويخرجوا، معناها ولت ماكينة نتاع ابادة incroyable. يعني ظاهره على مستوى شمال افريقيا. الحكاية ما تعنيش وزارة البيئه، وزارة الفلاحة معناها مهتمة بالموضوع، mais seulement معناها التحرك ماهوش في بلاصته، وكما مش التحرك تقول حتى كنزه هو لا لا. ربما موضوع ما يهمش مش التحرك، يعني يهم اكثر من بلاد. c'est que الدولة موافقه، السيد الجبالي هو اعطاهم الترخيص. هو اعطاهم ترخيص. أعطاهم ترخيص. هذا كلام تقولوا على ذمتك سي عبد المجيد هذا في دبار. التسريب اللي صار في ال passation بين سي سبسي وسي جبالي، quelque part ثم في الدقيقة 34 كنت تسمعوها. أعطاهم ترخيص صرح سي جبالي لام على سي المرزوقي كيفاش يكلم والي تطاوين باش يمنع القطريين من الصيد. نقطة ولا هايلة. سي جبالي باهي يكلم سي. والي تطاوين وقال لك خلي الناس تصطاد. خلي الناس تصطاد. خلينا نرجعوا لك هذا شوية انتهاك سي عبد القانون المجيد التونسي دبار. وانتهاك القيم.